هلا ومية هلا حبايبي بنات، شلونكم؟ نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم راح نسوي لكم خبز عراقي. طبعا انا ما منزله خبز، هاي اول مرة نزله بقناتي. خليكم ويا الفيديو، واهم شي ما تنسون لايك والاشتراك. وهنا قاعد اول مرة نشوفه. وهنا قاعد نسوي العجين حتى يتجانس. طبعا قاعد اصور لكم وفوته بالموطه وبنتعجب عليه، اول مرة يشوفه. ويوم قاعد تقول هذا ابني اول مرة اشوف هذا، قلت لها ايه. وهنا حبايبي مام فتوش ام زوجي قاعد تعجن، تقول هاي اللحظات الاخيرة وبس نكمل تحط له مي وترده. وهنا ابني قاعد يلعب بالمي، ماشي. هنا قاعد نجلس مي حتى نضيفه، لان ابني لعب بالمي فقلنا هذا صار وسخ وذبينا. يلا بسم الله. ها ماما، لا مامي لا. هاي هنا ردة غير العشان سوينا. انا قاعدة تقول هنا وكافي ساعة نغطي. وهنا حبايبي راح نرده. وهنا حبايبي بعد ما كملنا العجين، طبعا كملنا هم الغداء، بس ما صورت لكم لان هذاك اليوم صورت لكم اياها الطريقة شلون نسوي الباميه. موجودة الطريقة باليوتيوب قناتي، ان شاء الله تعجبكم. وهم من باميه بالليه كلها ليه. هاي هنا كملناها. وهنا هذا التمن هم حبايبي كملناه الحمد لله. طبخته كمل. هسه راح نروح نخبز اني وماما فتوش ام زوجي ونتغدى ان شاء الله. وهنا راح نبدي نشنق. وهنا هاي من قلب الحدث. بسم الله. أول خبزة. قاعد قلت طلع حشيش بس ايدي. هنا خبازتنا الماهرة. ما شاء الله. لا خبز عراقي. هاي استوت. هاي طلع بس هذاني الحمد لله. لما كملنا ما شاء الله صار خير من الله. وهاي بعد ما كملنا الحمد لله وقف بس هاي الحنونة أو الحنية، هاي الابن الصغير، هاي الحنونة. في الشوق.